السلام عليكم كبيدات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اللي اول مرة كيشوف القناة ديالي ما ينساش الاشتراك في القناة وال partage وال like الفيديو، شي تعليق يكون زوين بحالو. اليوم البنات جيت نتكلم معكم على اللي بحالي، اللي الام اللي بحالي اللي كتسنى فارغ الصبر النتيجة ديال الابن ديالها او البنية ديالها. تبعتي هنا في هذا الفيديو. مسبقا مبروك التلاميذ التلميذات اللي نجحوا في البكالوريا، مبروك عليهم والله يوفق الوليدات اللي عندهم الاستدراكيه يا ربي، الله ينجحهم يا ربي امين، يفرحوا حتى هما والديهم وتكون الفرحة عارمة يا ربي. المهم البنات انا مازال كنتسنى يعني النتيجة ديال ولدي باقي ما بانت، باقي كنتسنى فارغ الصبر. نتمنى ان شاء الله النجاح ليه يا ربي والله يرضي عليه، وراني راضية عليك يا حبيبي ديالي اللي كتسمعني في هذا الفيديو. الا شفتي راني عطيتك الرضا ديال الدنيا والاخرة يا ربي. اش غنقول لكم، الله يسمح لينا من الوالدين، يعني اللي مجرب الكبده راه غيحس بيا وغيقول لهاد الام يعني كتدعي من القلب ديالها، راه كل شيء كنبغيو نكونوا احسن منه، الا الوليدات كنبغيوهم يكونوا احسن منا. الوحيد اللي كيبغيو الخير ليك هما والديك فقط لا غير. نتمنى ان شاء الله نتمنى ان شاء الله تجيني النتيجة ونفرح ونفرح حتى انا بوليدي يا ربي، ونتمنى الجميع ان شاء الله يفرحوا بوليداتهم يا ربي ويشوفوهم في مراتب عالية ان شاء الله يا ربي. علاش لا، الله يرزق الصحة والسلامة وطول العمر. وشكرا بزاف الناس اللي كيدعموني، ونتمنى منكم تدعموني، والله الا يعني محتاجه الدعم ديالكم بزاف بزاف. راه عامين تبارك الله وانا دايرة هاد القناة مازال ما هدا الله طلع شي بعد الخطرات كاع كاني الصافي كيجيني واحد الاكتئاب وواحد الاحباط، صافي كنقول غنحتاج اليوتيوب، ولكن ما سخيتش بكم. واخا عندي متتبعين قلال، ولكن رغم ذلك ولفتهم سبحان الله العظيم، ولفت اليوتيوب. نتمنى ان شاء الله انا تكبر القناة ديالي وكبر المتتبعين ديالي، وان شاء الله نكونوا عائلة وحده وعائلة كبيرة يا ربي باذن الله. ايوا نتمنى من الله خير ان شاء الله يا ربي، والله يوفق الوليدات كاملين ومبروك الناجحين، والله يوفق اللي عندهم الاستدراكيه. نتمنى نكون خفيفة الظل عليكم وبسلام عليكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة ولايك الفيديو. بسلام عليكم، كنبغيكم بزاف كاملين، بسلام عليكم.